شي خمم فيها giorno notte. اول بيت الوداد la Coupe du Monde. صباح الخير les amis، نهار جديد، vlog جديد. اليوم الماتش الثاني ديال الوداد الرياضي امام السيد العجوز ولا اليوفنتوس الايطالي. الماتش غادي يجرى في حرارة مرتفعة جدا، حوالي 35 درجه، اكثر من الماتش الاول. ماتش صعيب، ولكن علاش لا ما نحلموش اننا ندوزو للدور الثاني، ولا على الاقل يبقى ذاك الامل الى المباراة الاخيرة امام العين الاماراتي في مدينة واشنطن. ما غادي نضيعوا حتى شي حاجة في هذا اللقاء هذا، اجواء ما قبل واثناء وبعد المباراه. جيب القهوة ديالك ولا المشروب اللي كتبغي، بارد ولا سخون، ويلا تعيش معايا اجواء مباراة الوداد والسيدة العجوز. حنا دابا في la station ديال Stade NRJ، غنمشيو directement لل Financial Field Stadium. هذه الاجواء، بقى ساعة ونص باش ينطلق الماتش، والجماهير بدات كتجي. الجماهير الوداديه حاضره وبقوة هنا بمدينة فيلادلفيا، وبالضبط بال Lincoln Financial Field. الدراري الوداديين كاينين، كلشي كاين، اجواء جميلة جدا. ها هما الدراري كيتجمعوا، كلشي كيتجمع هنايا ال parking. يا سلام. بقى ساعة ونص كما قلت لكم باش يبدا الماتش، واجواء رائعة وجميلة. ما كاينش l'âge ديال الوداد، كبير صغير كلشي ودادي هنايا، كلشي ودادي. حتى la Juve تا هما كاينين، لا ديال la Juve دايرين باربيكيو كاع هنايا. Magnifique. كلشي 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 ودادي هنايا. كاينين الناس ديال la Juve حتى هما كاينين، ناس الوداد كاينين هنا. اجواء رائعة وجميلة جدا هنا بال Lincoln Financial Field، الملعب الرائع اللي فيه الصهد بزاف ولكن زوين. وهنا الاجواء داخل الملعب Lincoln Financial Field، اجواء رائعة ورائعة جدا ما بين جمهور الوداد وكذلك الجمهور ديال السيدة العجوز la Juve. باقي الماتش 55 دقيقه، والاجواء ها هي قدامكم، بدات كتعمر الدنيا، الناس بداو كيجيو. les supporters ديال الوداد غيدخلوا بعد قليل، والناس ديال اليوفي راهم كاملين هنايا. صراحة اجواء جميلة جدا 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 جدا. يا الحمرا toute ma vie، انا جينا عليك قالوا لي كان ودي. سنين ويدوز jamais غنديرو pause او فوز. انا جينا ما مشى عليك ما زينا. كل شيء خمم فيها giorno notte، supporter سمع la voce، نديرو كرنفال، non mollare mai، حمرا grande amore، اللي تضوي طريق الكحلة، وغرامك ماشي غير story، ومعاك la vida تحلى. عطيوني الحمرا وخذوا كل شيء. Get ready to witness greatness. The new pinnacle of club football has arrived. For Juventus FC, this is WAC. 1-0 اليوفي. اول بيت الوداد la Coupe du Monde، enfin! واو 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 واو! علاش علاش؟ سالا الشوط الاول ب2-1. الوداد داروا ماتش زوين صراحة في الشوط الاولاني، واخا كانوا زربوا عليهم بجوج بيوت الاولين، كنا نتفاداهم facilement، ولكن malheureusement mais رجعوا 2-1. نقدروا نربحوا في deuxième mi-temps بواحد 3-2 ولا على الاقل التعادل 2-2، why not؟ خصهم يزيروا شي شويه، واخا الجو شوية سخون، ولكن يكون خير. للاسف نهاية اللقاء بخسارة الوداد، الخسارة الثانية على التوالي من بعد الماتش ديال السيتي. اليوم كذلك خسارة مع اليوفي، نهاية المسار. ولكن باقي ماتش الاخراني في واشنطن مع العين الاماراتي اللي خصنا ضروري ننتصروا فيه. باقي ما تابونيتيش، تابونا في القناه، تفعل الجرس باش يوصلك الجديد. مازال بزاف ديال الجديد هنا من امريكا. Partager مع la famille ومع les amis، commentaire زوين باش تشجعنا، و see you next time.